رجعنا لفيديوهاتنا من فوق، طلعت الشغلة من فوق أحلى أحلى من تحت. رجعنا من فوق، شايفين هذا فندق الشيراتون، شيراتون دمشق. كأنه في عندهم حفلة عرس، الله يطعمنا ولا يحرمنا يا ربي. امتى بدي انعزم هيك او ينعمل لي حفلة او حدا يعزمني على هيك شيء فندق مرتب. تفرجوا تفرجوا، سامعين الأغاني لكم ما أحلى. ما بنفوت لهون بس نتفرج من بعيد كمان، يمكن إذا قربنا بيقلعونا. سمعاني يا عمي في ناس، ها كمان جورج وسوف يا بياعين الهوى. والله يا هيك الحفلات هيك، لو انه الواحد هيك هلا قاعد هيك على طاولة وعشاء وأرجيلة، الله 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 الله، شو بده الواحد أحلى من هيك، أحلى مزاج يا عيني يا ليل. الله يطعمنا ولا يحرمنا ويطعم اللي عم يتفرجوا علي كمان. قعدة مزاج مرتبة يا أخي، ما بدنا بالشيراتون، معلش قبلانين وين مين كان، بس المهم تكون قعدة مزاج ورواق وعشاء وأرجيلة، وأهم شيء فنجان القهوة والأرجيلة. اسمعوا شوي جورج وسوف قبل ما نخلص. يا بياعين الهوى ينفوا الهوى ليا. يا عيني على الإضاءة، شايفين يا عمي؟ والله شي بيفرح القلب. الله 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 الله. قبل ما يطير عقلي خليني سكر وأقول لكم bye.